في الترماي، ودي قريتها في قصيدة، ودي زميلتي، ودي أمي، وده زميلته على القهوة، وده قاسمني في فنجان شاي، وده كان رفيقي في زنزانة، ودي جاتلي وانتي عيانة سألتني ازاي تسيبوها تمشي من غيركوا في طريق ملغوم، وتسلموها لكبيركوا النجل الدون عراها للريح والنوة وحرمها النوم. قلت لها صوتك صحاني نشمي من بير احزاني، جدد شبابي ووجداني، وقال لي اصحى يا اناني، الحب مش بس اغاني ولا الوطن لقمة وهدوم، دي مصر قايمة من تاني، دي مصر من تاني بتقوم، طول عمري نلقى يفيض ويروح، اولاد بنات شهداء وجروح، وشعب مهما كان مأزوم يجي في ميعاده عروق ولاده يرد.